السلام عليكم، مساكم الله بالخير. كيف حالكم كلكم؟ طبعا اليوم نبي نتكلم حلقة عن رجل نبي نعاشر كيف كان قبل الإسلام أو في الجاهلية وكيف كان بعد الإسلام. الرجل هذا من المشاهير في التاريخ بمسمى ما هو مسماه، لكن لكنته ولون شعره وزهرة وجهه خلت العرب تصنفه بمسمى غير أهله. الرجل هذا اسمه صهيب. صهيب عربي الأب وعربي الأم. صهيب بن سنان بن مالك من قبائل النمر بن قاسط. أمه سلمى التميمية، يعني ما له أي عرق في الروم، من خواله ومن عمام كلهم عرب. اللي حصل وغير حياة صهيب إن أبوه كان والي على إقطاع من أيام الفرس والأكاسرة اسمه الأبلة. الإقطاع هذا زي الحيرة، زي أي إقطاع يحطون عليه الفرس والي عربي يحكم اللي حوله، وزي ما يحطون القياصرة الروم الغساسنة واللي معهم على ولاية يحكمونها باسمهم. وهي كانت زي قفل الباب اللي فكني من ذا العرب اللي حولنا قريبين لا يجونا، انت ترى واليهم وانت اللي تولاهم. فكان سنان بن مالك ابو صهيب ولي الأبلة دي، وكان احب عياله صهيب من صغره وهو اخذ عقل ابوه، لا يروح لا يجي الا في على قولتهم في نظر ابوه. فحصل يوم من الايام ان سلمى ام صهيب معها خدمها ومعها الحاشيه حبت انها يعني زي ما نسميها اليوم كشته من ديره لديره، نبي نطلع نرفع عن انفسنا، تقول سلمى التميميه ومعها ولدها صهيب. فطلعت الى قريه يقال لها الثني في الشمال. القريه هذه بوجود صهيب وامه والجنود والحاشيه اللي معها اغارت عليها سرايا الروم واخطفوا كل ما كان موجود في القريه، ومن ضمنهم صهيب ابن سنان اللي ابوه امير هنا. فالسيده على طول شالوهم من هنا رحلوهم للروم، اللي انباع واللي شافوه يصلح للخدمه وغير الحلال اللي اخذوه الروم معهم. فكان من ضمنه ما شاء الله صهيب خذه رومي شراه ورباه عنده. رباه ما هو على انه ولد، رباه على انك انت خادم. فشب صهيب على خدمة الرومي هذا، ومن الرومي ذا إلى الرومي الثاني، ومن الرومي الثاني ينتقل من مراحل إلى مراحل في العائلات الرومية، إلين حصل أنه شاب أو بدأ يفهم الأخبار وفحوى الكلام هذا وش يقول وذا وش معناه، حتى اللغة العربية اللي كانت فيه على قولتهم كاد ينسى اللغة العربية، أخذوه صغير. فكان سيد صهيب اللي يشتغل صهيب في خدمته شكله أو تقريبا كان من العائلات المخملية، لأنه ذكر في القصة أن الكهنة يسيرون عليه يعني يزورونه، فكان شكله من الروما الكبار يعني. فسيد صهيب اللي يخدمه كان جالس يتكلم مع الكاهن، صهيب يشتغل عندهم. فقال الكاهن لسيد صهيب قد أطل زمن النبي العربي، يعني احنا في بوادر الوقت اللي بيطلع فيه نبي في مكة عند العرب، احنا ما هو عندنا او عند اليهود، لا بيطلع هناك. صهيب لقط الكلمة ذي على طول مسكها معه مخه، أطل زمن النبي، يعني العالم هذا اللي فيه الروم، لأنه كان يشوف يا عالم الروم يا طبقات مرة أو طبقات في الحضيض، يعني في حاجة عندهم في المجتمع الرومي مفقودة، ما المجتمع ما يصير يعيش، يعني داخليا يقول لازم في طوفان يغسل الارض هذه كلها، المجتمع ذا ما ينظفه الا الطوفان. فمسك الكلمه ذي، في نبي اطل زمنه في مكه، هذه كلمه الكاهن لسيد صهيب اخذها ومسكها معه. دار الوقت جت صهيب فرصه هرب من ارض الروم كلها. صهيب اهله ترى قريب، يعني ما هم بعيد عن الروم، لان امه وهو انخطف منها في الثني هنا قريب من روما او من بلاد الروم، لكنه وين مكة اللي اطل منها الزمن، راح لمكة، توجه لمكة على طول ما شاور. فاول ما نزل مكة حاله كحال العادات العربية اللي كانت موجودة، انت رجل مالك عشيرة لازم تدور واحد يصير عشيرتك، يعني لازم تشتري اللي ملوش كبير يشتري له كبير
في الوقت ذاك، يعني اللي ما له قبيلة كبيرة تحميه وتاخذ حقه وما حد يعتدي عليه وشوكتها قوية، لابد أنه يدور قبيلة ويلوذ فيها، وهذا كان شيء طبيعي عند العرب. حلفا حاجة زيها زي النسب. ترى صهيب من النمر بن قاصد وخوالة تميم، فيوم دخل في مكة ما كان فيه أكبر من عبد الله بن جدعان في مكة، فقال صهيب يا عبد الله بن جدعان أنا حليفك، أنا ما أحد يضرني في مكة وأنت موجود، إذا ضريت أنا أنت تاخذ حقي، وهذا هو نظام الحلف. فوافق عبد الله بن جدعان، وعبد الله بن جدعان من أكرم كرماء العرب وثري جدا، مع ماضيه يوم كان شباب كان قاطع طريق وأهله يبغضونه، فسبحان من يغير الأحوال. فاللي حصل إن صهيب ينتظر داخله متى زمانه اللي أطل. هذا أنا جيت مكة الحين، أنا في حلف عبد الله بن جدعان، وعبد الله بن جدعان تاجر وصاحب وحالفه صهيب وصاحب الصهيب، صهيب يشتغل في التجارة. هذه قافلة جاية من الشام، هذه قافلة جاية من اليمن، كلها لصهيب. فطلع مرة من المرات صهيب مع واحدة من القوافل للشام، فأول ما رجع في الفترة هذه الرسول صلى الله عليه وسلم بعث بالنبوة. فقال صهيب يوم جاء مكة سمع الناس يقولون إن محمد بن عبد الله يزعم أنه نبي وأنه يدعو الدعوة الفلانية. فصهيب توه يعني ما هو بعيد عن مجتمعهم، يعني ما يذكر وش اللي صاير قبل. فقال ما كان هذا اللي تنادونه الأمين؟ قالوا بلى هذا كان الأمين، احنا نسميه الصادق الأمين. قال صهيب طيب هو وينه؟ وين فيه؟ لأنه هو عنده حاجة وما نسى كلمة الكاهن في روما إنه أطل الزمن، هذا هو، ليش أنا أجلس أماطل معهم؟ فقال صهيب وين ألقاه؟ قالوا تلقاه في دار الأرقم ابن أبي الأرقم، لكن انتبه يا صهيب، أنت رجال مالك ربع هنا، أنت ما أنت مثل حمزة، أنت ما أنت مثل عمر بن الخطاب، أنت ما أنت مثل الوليد بن الوليد، يعني ما أنت مالك حمولة تحميك، فإنه ما في أحد بيفتكك من قريش إذا لقيتك عند محمد. قال صهيب ما عليه. فجاء في الليل صهيب، خلاص اليوم هو في دار أرقام من أرقام، أنا معه رايح له. فجاء هو طالع يوم سكنت مكة، طلع بيشوف الآن بروح لدار الأرقم من الأرقم هنا وبشوف محمد وبسمع منه. فهو في طريقه في الليل بعد ما هدت مكة وسكنوا أهلها قابل عمار، فقال عمار إلى وين؟ قال صهيب أنت إلى وين؟ أنا ذاهب أبي أسمع محمد. يا عمار أنا أبي أشوف الرجل ذا. قال عمار وأنا بعد مثلك رايح بشوف محمد، شوف ايش يقول وش عنده. قال اجل خلنا نطلع مع بعض. طلعوا الاثنين دخلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، اسمعوا منه الكلام اللي يعني ما ينطق عن هوى. أسلموا ودخلوا الإسلام. فافتحوا قريش ملف التعذيب وشمل صهيب وسمية وعمار، يعني البسطاء الضعاف اللي ما حد يقدر، اللي ما يفكهم غير الله من الأمور هذه. فبدأ المسلمين ينسحبون للهجرة، يطلعون للهجرة. فبدأ صهيب يفكر معهم إنها الآن وقت الهجرة، أطلع معهم. فاللي حصل وش هو؟ إن صهيب قالت قريش لحظة كلهم راحوا ما عندنا مشكلة معهم، بس هذا جانا فقير واغتنى منا وعرف كيف التجارة، صار الآن ثري وأسلم ويبي هاجر بفلوسه، مستحيل، حطوا عليه مراقبة، راقبوا صهيب لا يطلع. فحطوا مراقبة عليه وبدأوا يعني الخفرات يمسكون عليه السرعة في الليل على مراقبة بيته. فيوم جاء ليلة من الليالي الباردة، طبعا صهيب حاس إن فيه أنا ماني مرتاح، أنا أحس إن في أحد يراقبني. فجت ليلة من الليالي الباردة، قرر صهيب إنها الآن أهاجر، الآن الليلة أنا أطلع، ما عاد أقعد في مكة، بلحق بالناس. فوش اللي صار؟ أنا ما أقدر بعد نفس الحكاية إني أخذ أغراضي وأطلع قدامهم كذا، هذا انتحار، بيلحقوني يذبحوني. فصار يطلع يروح كأنه يقضي حاجته ويرجع. طبعا أول ما طلعوا المرة قاموا كلهم على أنه طلع للهجرة، لكن فجأة رجع صهيب ودخل بيته. وقفوا، خذ شوي صهيب، طلع ثاني مرة أنا أقضي الحاجة. فقاموا نتحرك نركض وراك نشوف، رجع صهيب ودخل بيته.
فطلع صهيب المرة الثالثة، ما تحركوا بس ناظروا يراقبون هم جلوس. رجع صهيب ودخل بيته على اني انا قضيت الحاجة. فقال واحد منهم: يا قوم، واللات والعزى انه اشغلتها ببطنه، يعني تريحوا لا عاد الراقب. الرجال ذا الليلة عنده مشكلة في بطنه من اللات والعزى. اللي حصل انه درى انهم الان امنوا اني ما راح اهاجر، عطاهم ابو وقت، ناموا. فاول ما ناموا فتح الباب وطلع صهيب الى المدينه، ما عندنا براجع. فكانهم بعد مده فطنوا له انه طلع الرجال. جو البيت ما لقوا احد، ركبوا على دربه. فاول ما جو ادركوه في الطريق انه وقف يا صهيب، وقف. فكان صهيب من ارمى الناس، يعني بالسهم لا حطه في عينك رسمي. فطلع صهيب يوم شافهم جو، طلع الكنانته ونثرها وبدأ يحط الأسهم كذا. قال: اسمعوا يا قوم، قد تعلمون أني أنا الرامي فيكم. أنا تعرفون صحيح أني أنا مالي قوم، لكني من أمسك السهم وحطه في القوس أذبح، يعني نيشاني 100. اسمعوا، ماني مسلمكم نفسي إلين تخلص الأسهم ذي، وبعددها كلكم بتموتون. كل سهم بيضرب واحد بيموت، يعني ما راح أخطيكم. قالوا: وحنا والله ما نخليك تروح، انت جيتنا بسيط، مالك قبيلة وصرنا لك قبيلة، ولا لك مال وصرنا لك المال حتى غنيناك. قال صهيب: دقيقة، إذا أنتم مقصدكم المال، إذا دليتكم على مالي اللي أنا أخذته من تجارتي معكم، ترى أنا ما طلعت به معي، أنا حطيته في المكان الفلاني، إذا دليتكم تفكوني، قالوا: روحك مقابل المال. قال: في المحل الفلاني المال. فانطلق واحد منهم يشيك، إلا فعلا ما كذب الرجل، لقى أمواله. رجع قومه قال: خلاص. وهم حتى كفار، فيه عهد، أنا أعطيك العهد، أعطيك الكلمة، خلاص أنا أثبت عليها. قالوا: يعني هذا درب المدينة، هاجر. الرسول عنده خبر أنك أنت تركت أموالك كلها وشريت الإسلام، هذه البيعة اللي ربحانه. وصهيب يعني رضي الله عنه نزلت فيه الآية: ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله. اشترى نفسه يبغى رضا الله. فصهيب لا هو رومي ولا يعرف الروم، إلا أنه خطفوه وهو صغير. صهيب ابن سنان ابن مالك من النمر بن قاسط وأم سلمة التميمية، عربي مثل ما ذكرنا في البداية، لكن من لونه اسمه اللون الأصهب عليه كثير، يعني مختلف شوي، وشعره أشقر، فيسمونه صهيب الرومي، سابق الروم إلى الجنة. لا تنسون الاشتراك في القناة والكومنت، يهمني إني أقرأ اللي تكتبونه في الكومنت، أنا أقرأ أفكاركم فيها. طبعا حركة اللي أنا أحبها جدا. أنا إلى هنا ستوب، أستودعكم الله في أمان الله.